تعرفون لين عطله سويت لكم سباق، وانا كل ما تصير عطله مسويكم مفاجاة. صح عددكم قليل بس انا ما اكسر بخاطركم، حتى لو كنتوا اثنين انا راح اسوي هذا السباق. 1 2 3. ها كابتن، اروح اراقبهم؟ ايه روح. سوينا لسباع المقابر حفلة، هوسنا لمحمد صدرنا ونجله. سوينا لسباع المقابر حفلة، هوسنا لمحمد صدرنا ونجله. لا ما نذل هيهات من الذلة، لا ما نذل هيهات من الذلة. لابن الصدر روح وجسد نهديله، لابن الصدر. امشي ليك هسه انا افوزكم على شارع حيفا. انتوا هاي طايرات هسه.